ورجعنا ليوسف مرة ثانية، بس يوسف هالمرة أنا والفنان عبد الفتاح بنختار لك أغنية. أغنية أعتقد أن أنت هتكون حافظها، اللي هي دكتوري للفنان حاتم العراقي. وأنا اخترت لك أغنية أنا أصلي للفنان وليد الشامي. اختار أنت واحدة. شنو رأيك؟ أنا بختار دكتوري للفنان حاتم العراقي. يلا. فزت علي يعني. لا دكتوري ما للعين، قال لي خبر مو زين، أعمى بدونك لو فراقت يضى اليومين، اللي الهوى بليات يخنقني من نشتاك، قلبك عجيب الضاق تنسى غرام سنين. الله عليك الله عليك. اللي يحب ما يقصد حبيبه، اللي يحب شوقه يجيبه، فراقه علي مصيبه، ما ادري جتني منين، ذكرت تصبر وما فات، شوقي وحنيني زاد، اشتاق لك ناديت، حضنك حضن بغداد، عن ما يلي يسمع حتى القلب يدمع، لازم إلي ترجع، لا تقل لي لا بعدين. يعطيك ألف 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 عافية يا حبيبي. أبدعت أبدعت أبدعت.